السلام عليكم. ازيكم يا باشمهندسين، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. المره اللي فاتت عرفنا ازاي نرسم بلعات المطر وبتترسم فين وايه الاسئله اللي ممكن تيجي عليها. يبقى كده احنا خلصنا شبكه الصرف الحمد لله. هنرجع مع بعض كده ونراجع احنا عملنا ايه بالظبط في شبكه الصرف. اول حاجه خلصنا التصميم ورسم الشبكه على الصور كاد، بعد كده عملنا البروفايل على الاوتوكاد بعد ما صدرنا الملفات من الصور كاد وعملنا البروفايل، والبروفايل طلع علينا البلان. بعد ما خلصنا البلان رسمنا غرف التفتيش على المعماري، وبعد كده رسمنا بلاعات المطر. تمام كده. لسه فاضل لنا حاجة واحدة يا باشمهندسين، وهي أهم حاجة، وهي حصر الشبكة. هو احنا عاوزين نحصر ايه في الشبكة؟ أو عايزين ايه اللي بتحصر في الشبكة يا باشمهندسين؟ ايه اللي موجود؟ عندك مواسير، وعندك مناهيل، وعندك غرفة تفتيش، وعندك بلاعات مطر. يبقى انت عندك ايه؟ عايزين نحصر ايه؟ هنحصر مناهيل، وهنحصر مواسير، وهنحصر غرف تفتيش، وهنحصر الماسورة اللي ما بين غرفة التفتيش والمنهول، اللي هي بتودي من غرفة التفتيش للمنهول. تمام. وبعد كده بنحصر بلعات المطر. الحصر سهل جدا جدا، ابسط من ما انت متخيل تماما. حصر شبكة الصرف هو عبارة عن شيت اكسل جاهز، معادلاته جاهزة، احنا يا دوب بنحط فيه الحاجات اللي احنا عايزين نحصرها، والمعادلات جاهزة هي بتطلع لنا الحصر. تمام. اول حاجة دي شيت الاكسل، نفتح معانا شيت الاكسل. شيت الاكسل اللي عايز ايه؟ بياخد منك الليبل. طبعا احنا هنجيب الملفات من الصور كاد، خلاص احنا هنركن الاوتوكاد دلوقتي، هنجيب الملفات من الصور كاد، هنرجع تاني للصور كاد معلش. اول حاجة عندنا الليبل، وعاوز الاليفيجن جراوند، وعايز الاليفيجن انفيرت الماسورة. تمام. وعايز الداون ستريم، وعاوز الداون ستريم كوندوت، وعايز الديبس ستراكشر، وعايز الاليفيجن انفيرت الماسوره اللي داخله للمنهول الاولانيه. لو انت احسن المنهول بياخد اقصى حاجه له ممكن بياخد 6 مواسير، هو عايز الماسوره اللي داخله الاولانيه للمنهول والماسوره الثانيه والماسوره الثالثه. احنا عندنا الشبكه لحد 3 مواسير، مش زي المنهول لحد اكتر من 3. تمام. وممكن اكتر حاجه عندنا 2، يعني 3 مش داخله معانا، مفيش منهول داخل عليه 3 مواسير. وعايز ليفيجن انفيرت اوت اللي هي الماسوره اللي طالعه من المنهول. تمام. دوت بالنسبه للمنهول. طب بالنسبه للبايب، البايب عايز في البايب عايز الليبل، وعايز الستارت نود، وعايز اللينث، وعايز الدايمتر، وعايز الكفر افريج. الكلام ده كله هنجيبه من الصور كات. تمام. اول حاجه هنجيب المنهول، هنخش على الصور كات. تمام كده يا باشمهندسين، كده دخلنا على الصور كات، هندخل على الفليكس تيبل، نقول له انا عايز المنهول. فتح المنهول، انا محضر الملفات اللي احنا عايزينها او اللي احنا هناخدها مجهزه. لو هي متجهزه عندك الحياه ديت، تجهزها من على ايديت، هتخش على ايديت وتظهر الحياه ديت. احنا قلنا احنا عايزين في المنهول، عايزين الليبل، وعايزين الديبس ستراكشر، وعايزين الاليفيجن انفيرت الماسوره الداخله الاولانيه، والماسوره الداخله الثانيه، والماسوره الثالثه، والماسوره الخارجه من المنهول، وعايزين الاليفيجن جراوند بتاع المنهول، وعايزين الاليفيجن انفيرت للمنهول برضو، وعايزين الداون ستريم للايه للكوندوت بتاع الماسوره. هناخد دوت هنصدر دي معانا سي اس في، هنصدره من هنا، هنقول له بصيغه سي اس في، وهنسميه مثلا ام اتش، ونقول له سي. تمام كده يا باشمهندسين، كده المنهول تمام. خش بعد كده عايزين الكوندوت، هنخش على فليكس تيبل تاني، نختار الكوندوت. عايزين ايه من الكوندوت؟ عايزين قلنا عايزين الليبل، وعايزين الستارت نود، وعايزين اللينث سيلكت اللي انت صممت عليه، وعايزين الديامتر، وعايزين الكفر افريج. تمام. ركز يا باشمهندس، شوف انت هتاخد ايه، لان الحاجه دي انت هتحتاجها. هنصدرها كده برضو بنفس شيت اكسل سي اس في، ونقول له هنسميها كوندوت مثلا سي او، ونقول له سيف. كده يا باشمهندسين بعد ما حفظنا الملفات اللي احنا عايزين نصدرها من الصور كات بصيغه السي اس في يعني بشيت اكسل، هنبدا نفتح الملفات ديت. تمام. هنبدا نفتح المنهول الاول. ادي المنهول معانا. عندك الليبل زي ما قلنا، في الليبل، في الديبس ستراكشر، في الاليفيجن 1 والاليفيجن 2 والاليفيجن 3، والاليفيجن اوت، والاليفيجن جراوند، والاليفيجن انفيرت، وبعدين الداون ستريم. هنبدا ناخد الملفات ديت واحد واحد، وناخدهم نحطهم في شيت الاكسل اللي هو معانا. هناخد اول حاجه الليبل معانا، ونعمل له كنترول سي، وناخده هنا معانا في شيت الاكسل، نحطه في الليبل هنا، نعمل كنترول في. بعد كده هنبدأ ناخد الملفات كلها عادية. عندك برضو المنهول، خلاص خدنا الليبل، وما هناخد الدبس ستراكشر تاني يا باشمهندسين.
كنترول سي. هنخش هنا في شيت الاكسل نقول له هنا هيعدي الدبس ستراكشر نحطه هنا كده، هنقول له كنترول في. هندخل برضو على المانهول بعد الدبس ستراكشر، عندك الاليفيجن انفيرت واحد، تاخد كنترول سي وتخش على شيت الاكسل تعمل في الاليفيجن انفيرت واحد، هتعمل كده هتلاقيه هنا اهوت كنترول ايه كنترول في. وهكذا يا باشمهندسين في كل الجداول ديت هناخدها نحطها في شيت الاكسل. يعني مثلا احنا خلصنا الفيجن جراوند واحد، هناخد الفيجن جراوند اتنين، الفيجن انفيرت اتنين ونحطه هناك، والفيجن انفيرت تلاتة نحطه، الفيجن انفيرت اوت الماسوره الخارجيه ونحطها، هكذا في كل دي بالنسبه للمانهول. بعد كده هنفتح شيت الاكسل اللي هو بتاع الكوندوت اللي احنا جبناه من الصور كات، ونبدا نفس الكلام بالظبط. هناخد الليبل من هنا وهنبدا ناخد الليبل ونخش في الكوندوت، نحط الكوندوت في الايه في الكوندوت مش في المانهول. هذا هنعمل له هنقول له كنترول سي، تمام. نخش هنا في شيت الاكسل بتاع الحصر، في عندك تحت هنا في مانهول فروم صور كاد وفي بايب فروم صور كاد. خش بقى على البايب، يبقى اخدت الليبل يبقى تحط الليبل مكان الليبل كنترول في. والستارت نود نفس الكلام، تيجي على الستارت نود هتحدد على الستارت نود كنترول سي، وتيجي هنا في شيت الاكسل تقول على الستارت نود تقول له كنترول في، تمام. ونفس الكلام باللينث والديامتر والكفر افريج، تمام. كل الكلام ده انت هتجيبه، كل اللي عليك انك هتجيب من الاكسل اللي انت جايبه من الصور كات، هتحطه في شيت الاكسل اللي هو موجود معاك اللي هو بتاع الحصر ده، هتحط الديامتر كمان وهتحط الكفر افريج. وبالنسبه للمانهول زي ما اتفقنا هتحط الاليفيجن جراوند والاليفيجن جراوند 10. يعني هتملى الجداول اللي انت جايبها، الخانات اللي انت جايبها من الصور كده هتحطها في شيت الاكسل اللي معاك. في معايا شيت الاكسل اللي هو جاهز ده، دي بعد ما حطينا فيه كل حاجه، في الليبل وفي الديامتر وفي كل حاجه وفي الداون ستريم، كل حاجه هنا جاهزه معانا مظبطه جاهزه. بعد ما تحط المانهول الداتا بتاع المانهول وبتحط الداتا بتاع البايب، بتبقى عند الحصر في عندك خانتين تحت، في شيت تحت في شيت اسمه حصر المطابق وشيت اسمه حصر المواسير. تخش على حصر المطابق، ادي الحصر بتاعك يا باشمهندسين. بقول لك ان من عمق من سطح الارض لحد عمق 1.5 القطر 91 عندك 186 مطبق، وقطر 237 اللي هو 250 عندك 7 مطابق، قطر 300 و 815 ما عندكش ولا مطبق، تمام. دي المطابق. وعندك هنا ده حصر المواسير نفس الكلام، عندك من سطح الارض لحد 1.5 متر ما عندكش، احنا ما عندناش اقطار 152. انا اول ما اشتغلنا على قطر 200 بس اللي هي 191. عندك طول المواسير اللي انت عايزها عندك 5098 و8 يعني حوالي 5099 متر لحد 1.5 اللي هو القطر كام القطر 200. وهكذا في من 2.5 من 1.5 ل 2.5 القطر 200 5046، من 2.5 ل 3.5 القطر 200 1158. ده شيت الاكسل اللي هو اللي بيطلعه لك جاهز، انت ما بتعملش اي حاجه، كل اللي انت بتعمله زي ما اتفقنا انك بتحط الداتا اللي انت جايبها من الصور كات بتحطها على شيت الاكسل. احنا كده عملنا الحصر، احنا عايزين نحط الكلام ده على الوورد. اعمال الحقيقه اعمال شبكه الانحدار، اعمال المواسير بيقول لك المواسير الاقطار حتى قطر 630، يعني انت هتشتغل من الاول هي البي في سي، يعني انت هتشتغل مواسير بي في سي الاول. اول حاجه بيقول لك مواسير قطر 200 عندك كم ماسوره لحد العمق 1.5، هتحتاج كم ماسوره قطر 200 لحد العمق 1.5، تمام. انا هيجي هنا في شيت الاكسل واقول له هنا اقول له المواسير اهو لحد 1.5 عاوز كام؟ عايز 5098 و8، يعني حوالي 5099. فاجي هنا كده واقول له العدد 5099 واكتبها له برده 5099، تمام. طب ومن 1.5 ل 2.5 عايز كام؟ باجي على شيت الاكسل نفس الكلام، بقول هنا شيت الاكسل 1.5 ل 2.5 عايز 5046 و4 يعني عاوز 5047. فاجي هنا واكتب له 5047 ده جاهزه. ومن 2.5 ل 1.5 هكذا بنقل مجيب بقى من شيت الاكسل للوورد. يعني الاول انا بجيب من صور كاد احطه في شيت الاكسل، وبعد كده بجيب من شيت الاكسل للوورد. مواسير بقى القطر 250 بيقول لك من حد العمق الرسمي بتاعك لحد 1.5، يعني من سطح الارض لحد 1.5 عايز كم متر؟ بيخش على شيت الاكسل تجيب من 200 اهو 250
من سطح الارض لحد 1.5 عايز 194.5، يعني حوالي عاوز 195. 195 ادي ال 195. تمام. وادي عمق لا من 1.5 ل 2.5 عايز بجيب من هناك عايز 741. طب مثلا عمق الرسم اكبر من 4.5 قطر 200، فهاجي على شيت الاكسل هنا 4.5 قطر 200 في حاجه؟ لا صفر. المفروض انا بمسحها خالص، بس انا حاططها بزيرو هنا عشان انت المفروض تمسحها خالص وتمسح ده لانها مش موجوده معاك. اللي مش موجود معاك انت بتشيله، بعد كده بتخش على القطر اللي هو 315، وهكذا في كل المواسير. تمام لحد ما تخلص لحد هنا كده المواسير اللي هي 630. انت خلصت 630 كده اللي هي حد العمق البي في سي. تمام ادي 630 اللي عمق لحد 4.5. هنخش على شيت الاكسل هنلاقي هنا 630 ادي اللي هي 599 لحد 4.5 عايز كام؟ من 4.5 ل 5.5 عايز 223. ادي 223 و5 يعني 224 اكبر اللي هو اكبر من 4.5. تمام. بعد كده بخش المواسير اللي هي جميع الاقطار الاكبر من 600. الاكبر من 600 بقول لك اول حاجه عمق الرسم السفلي حتى عمق 3.5. في من 3.5 حاجه لحد ال 700 اهي. في من 3.5 حاجه. لا انا عندي بدء العمق بتاعي مواسير ال 700 هحط مواسير على عمق من 4.5 ل 5.5 كام؟ 182 و2 يعني 183. ادي 183 اللي هو اكبر من 3.5. وبعد كده بقى المواسير الانحدار لها 800، ممكن يكون انت عندك 900، ممكن تكون انت عندك 1000، هكذا على حسب اللي موجود عندك. ممكن انت عندك الشبكه بتاعتك فيها مواسير 1000، انا اخر الشبكه بتاعتي اخرها فيها 800. في حتى عمق 4.5 وفي اكبر من 4.5. لو انت دخلنا على شيت الاكسل هنلاقي لحد 4.5 يعني من 3.5 ل 4.5 359، وديت من 4.5 ل 5.5 212 و2. فهناك نفس الكلام بحطهم 360 و212 و2 يعني عاوز 213. كده احنا عملنا حصر للمواسير. تمام. كل زي ما قلنا زي ما اتفقنا احنا بناخد من الصور كاد نحطه في الشيت الاكسل، ومن شيت الاكسل نحطه في الوورد. بعد كده بنعمل بقى المطابق. بقول لك الاقطار اقل من 500. انا عندي المطبع العمق بتاعك من 1.5. تمام لحد العمق 1.5 اللي هو القطر الداخلي للمطبع بيبقى 1 متر. تمام لحد 1.5 انا عندي كام؟ ادي لو جينا نشيت الاكسل هنا ادي بقى اخش على حصر المطابق لحد 1.5 انا عندي كام؟ انا عندي 194. بس قال لك خلي بالك انت عندك هنا في نوعين من المطابق، في نوع دائري وفي نوع مربع. تمام. فهنا كده قال لك في اول حاجه ركز قال لك ايه؟ مطابق مستديره. تمام. اول حاجه عندك قال لك لحد 1.5. عندي كام لحد 1.5؟ انا عايز كام مطبع لحد 1.5؟ عايز 194. طب من 1.5 ل 2.5 عايز كام؟ عايز 200 عايز 232. ادي 232. ومن 2.5 لحد 3.5 عايز 61، وهكذا بجيب من شيت الاكسل بحطه في الوورد. تمام. تعال نشوف بقى المطبع ابو الهدار. المطبع ابو الهدار هنتكلم فيه شويه. انا عندي هنا الايه المانهول. ادي المطبع ابو الهدار. لو انا عايز مثلا اشوف كم مطبع ابو الهدار على قطر 200 على قطر 250 زي ما هنا كده مثلا، او انا غير مثلا هنا في هتلاقي في سهم كده هتلاقي مثلا انا عايز 400. عايز اشوف كم مطبع ابو الهدار على 400. بقول لك ان الكوميرشال اللي هو الخارجي 400 والداخلي 384. باجي على حصر المطابق كده بلاقيها اتغيرت بقى عندي 11 مطبع ابو الهدار على قطر 400. طب لو انا جيت اغير اخليها 400 اخليها 500. تمام. اخش هنا على حصر المطابق اقول لها عندي 14، وهكذا بشوف انا عندي كم مطبع بهدار وبحطهم. بعد كده يا باشمهندسين عايزين نخش على الاقطار اللي هي من 700 من 500 لحد 700. الاقطار ديت او الاقطار ديت بتحط عليها مطابق مش مستديره، لا بتحط عليها مطابق مربعه. قال لك المطابق المربعه بابعاد داخليه من 1 و2 في 1 و2 يعني متر 20 متر 20 من سطح الارض لحد عمق 3.5. انت عايز احط كام من سطح الارض لحد عمق 3.5؟ بتخش هنا كده تقول له من سطح الارض حاصل مطابق من سطح الارض يعني من حتى من هنا كده ادي 1 عندي لحد 3.5 لحد هنا يبقى 1 ويبقى كام؟ 1 و8 و4 يبقى انا عندي كام؟ 13 مطبع. تمام. بخش هنا كده بكتب له هنا 13 مطبع، ممكن تكون دي غلطه بس مش اكتر. وبعد كده بخش بجيب من 3.5 لحد 4.5 واكتبها. بعد كده بقول لك مطبع بابعاد داخليه 1.75 في 1.75. تمام يعني متر 75 سم في متر 75 سم. الاقطار من 500 لحد 800 يعني الاقطار كلها لاعماق اكبر من 4.5. بخش اشوف هنا في شيت الاكسل من اكبر من 4.5 يعني من اول هنا كده بلاقي ان هو كام؟ 14 مطبع وعايز 14 مطبع فبحطهم هنا في شيت الاكسل.
خلصنا كده المطابق وخلصنا المواسير. بعد كده بشوف غرفة التفتيش. غرفة التفتيش، بصوا يا باشمهندسين، غرفة التفتيش انا بحط قدام كل بلوك غرفة تفتيش. يبقى غرفة التفتيش بتساوي عدد البلوكات اللي عندك. انت عندك كام بلوك؟ انا عندي 949 بلوك، يبقى انا عندي 999 غرفة تفتيش، وحطهم كلهم 60 في 60، لان هو المفروض في نموذجين او 3 نماذج زي ما اتفقنا. غرفة التفتيش غرفة 60 في 60 وغرفة 60 في 90 وغرفة بتحدد، يعني بتاخد نموذج المطابق، ودي قلنا بنختلف على حسب ماسورة الخروج. تمام. فهنحطهم كله مثلا 60 في 60، ويبقى دي 999 على حسب عدد البلوكات. بعد كده المواسير التوصيلي زي ما اتفقنا، اللي هي المواسير اللي ما بين المنهول لغرفة التفتيش، اللي بتوصل ما بين المنهول لغرفة التفتيش، اللي احنا اتفقنا ان هي ما تزيدش عن 20 متر. تمام. انا عندي ممكن تحسبها، بتجيب الاطوال بتاعتها من الاوتوكاد. تمام. بعد كده بلاعة المطر بتجمع، بتشوف عندك كام بلاعة مطر وايه وتعدهم وتحطهم. وكده احنا خلصنا حصر شبكة الصرف. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.